عليكم يا شباب. اليوم فكرة فريدة من نوعها. دقيقة. السلام عليكم يا شباب. اليوم سويت فكرة فريدة من نوعها، ما شفتوها أنتم في اليوتيوب، لكن راح تعجبكم. هي الفكرة صوتية تحكم في فري فاير أو في اللعبة. راح تشوفوا في الفيديو. هي راح أنتقل إلى الفيديو. هذه فقط المقدمة. الفيديو راح يعجبكم. هي راح أنقلكم إلى الفيديو. دقيقة. السلام عليكم يا شباب. اليوم فكرة أنا بدأت بها قبل ما أعطيكم فكرة، لكن ما مشكلة. الفكرة هي صوتي هو الذي يتحكم في لعبي. أقول يمين أذهب يمين، أقول يسار أذهب يسار، أقول اضرب نار أو أطلق نار أو أطلق رصاص، أو أقتل هذا الشخص، أقول اذهب إلى وراء، اذهب قدام. فهمتوا؟ وين ننزل؟ انزل إلى الممر. اذهب إلى الممر يسار. انزل عليه. انزل. الله، ليش أخي. اخذ هذا اللوت، اخذ هذه. انا قلت صوتي هو الذي يتحكم. اقول اخذ هذا اللوت، اخذه. فهمتوا؟ اخذ هذا اللوت واقتل هذاك الشخص. اقتل اللوت. اذهب الى هذاك الشخص، اضربه وان طاب ولا اضربه وان طاب. أخذ لوته، أغلق على نفسي لكي سويدا. لا أخذ لوتي أجمل منه. لا ما كسبت. لا ما عندها. غير مده ولا تفهم. نسوي فكرة فيديو من ممكن بعدها أعطوني فكرة فيديو، أفكار فيديو. دقيقة. بوشي. لا، غدار. انزل عنده. لا انزل عنده. ذهب إلى هذا التوكن. في شخص ما شافني. ما شفتني. زي ما شفت. هرب. اضرب. Double kill. والله ضبطت نفسي. اذهب الى هذاك الشخص الذي قتلني. هو جاء لي وحده. هو غدرني بنفسيته. بدي اخذ ليش غدار؟
هيا يا شباب، إذا عجبتكم الفكرة راح أعيد المحاولة الأخيرة لا، المحاولة التي قبل الأخيرة كما كمل الفيديو. خلاص. فقط شيء ندخل عليه الآن. باتل رويال قاتل لا تطلع لي بأسلوب. برمودا، ليش ما فهمت؟ اذهب إلى مكان ما فيه ناس. لا، فقط انزل معايا هنا. انزل معاه. اذهب عنده. اذهب عنده. دمي ضربني الأول لكن أنا قتلته. الكورد أطول سلاح شفته في فري فاير. شوفوا كم طوله، 5 متر أو هذا الشيء، أو متر واحد. طول دقيقة يوصل لحد رقبتي في جسمي. دقيقة فيها. وين الشخص اللي ضربه؟ شفته. تعال عندي، تعال. قتلني. لماذا نحن وين ماكين الأسلحة الجميلة؟ كانت الأسلحة الجميلة وين؟ في سلاح الأبي 40. وين الشخص الذي شخص جاء عندي الآن؟ سمعت صوت دراجة نارية وهكذا مثل هذه. ما فهمت شيء. وينو بدي سلاح.
عجبتك الفكرة قول لي في التعليقات. لا كيف جابني كيف والله ضربة كانت قوية. ايوه اقتلوا انت ما قتلني. اسطورة انت اسطورة. احط لك لايك لك طلب صداقة. نضرب بين الاخير الان. دقيقة احدث شيء اسويها برمودا. انا اريد برمودا. انا بدي برمودا. بدي سوي كده هكذا حسنا ندخل فقط برمودا. باتل رويال قاتل بأسلوبك. انا بدي انزل في البيت. بدي انزل في الكلوب. اوه دقيقة انزل في هذا المنزل انزل فيه. كما قلت صوتي يتحكم في جسمي في خطواتي الفايرية. لوت هذا المنزل كله. إذا لقيت شخص ما في شخص اقتله. قتلته ولويت هذا المنزل كله كما قلت. أذهب إلى المنزل البيك. لا أذهب إلى هذا المنزل. لا أذهب إلى هذا. بعد هذا شخص. كيف هذه الحركة؟ هيا يا شباب دقيقة سوي هذه الحركة بس. سوي هذه الحركة بس كما قلت لكم. أذهب إلى هذا لكي ألوث. وكان عندها طروقون لكن أنا ما بدي طروقون. أذهب إلى هذا المنزل. في أشخاص في البيت. أذهب هذا الأشخاص
ما دام عندي ريفايف اذهب الى هذا لا ما نقص. Triple kill. ولا تغدرني ليش اذهب الى منزل فوق، الى المنزل بيك فوق. ما في شخص لازم اقتله. هذا دمجته، هذه الفتاة دمجتها. Quadra kill. كيف راح انزل هيك؟ دقيقة، هذه الحركة بصي للحركة دي. دقيقة كذا. لا ليش هو زادوني 25؟ يس. انزين كم ليفل؟ هذه بقى لها 2 ساعات. مو عندي يزيدوني 30. المهم وصلنا إلى نهاية الفيديو. إذا عجبتكم الفكرة اطلبوا مني الجزء الثاني في التعليقات، و اشتراك واشتراك و بيس.